النور، صباح الخير، نهاركم مبروك. الله يدخلوا عليكم باش ما تمنيتيو، الله يتسر لكم الامور، الله يدوز نهاركم بخير وعلى خير. ودعوا معي بالدعوات ان شاء الله. انا غادي ان شاء الله نصلي ونمشي للطبيب ان شاء الله باش نبدا الحصه ديالي. تهلاو في ريوسكم وراكم عزازين وغاليين وحبابي وخوتي ووالديا. الحمد لله الحمد لله. واخا ما تيتشافوش الفيديوهات، واخا مي تنقول واحد الكلمه، ربي كبير فوت امر الله. تنطلبكم ديما وتنترجاكم ديما، حق رجاي في الله ونبي رسول الله. الله يدوز صباحكم بخير، الله يتسر لكم امور، والله يحقق لكم كل امنيه ديالكم. هادشي اللي نقدر نقول لكم، واحتراماتي ليكم. هذا الفيديو ديال الفجر يا ربي تحقق لكم كل امنيه ديالكم. الله يشافي كل مريض هو مريض، وهذيك السيده اللي حطت لكم الحاله اللي حطت لكم هذيك السيده اللي يقدر يعاونها يعاونها، واللي ما بغاش يدعي معاها ويعيط عليها ويسول فيها. هادشي اللي نقدروا نقولوا. وربي هو الرزاق، وربي هو الغني، وربي محد بنادم مازال عايش في الدنيا محد رزقه كاين. من النهار اللي تقطع الرزق نهار الروح ديال بنادم غتمشي. والحمد لله دايم الا وجه الله هو اللي دايم. والله يدوز صباحكم بخير، الله يتسر لكم امور، والله يشافي كل هو مريض. شافي خويا رشيد تا هو، وشافي امة محمد يا رب، وتسر لكم الطريق ودوز صباحكم بخير. ايوا هادشي اللي نقدر نقول لكم. على خيركم سابق فيا وما ننساش خيركم، واحتراماتي الناس اللي دخلوا عندي جداد، مرحبا بهم، حسن بهم الشرف والدعوات ديالكم. هادشي اللي نقدر نقول لكم. الله يتسر لكم امور، الله ينور لكم كل طريق، واحتراماتي لكم. فضل ليس امرا، وراكم عزاز وغاليين، وما ننساش خيركم. والله يدوز صباحكم بخير، الله يتسر لكم امور، الله يدوز نهاركم بخير وعلى خير. واش نقول لكم، نشارك معكم كويز ذاتي ديالي. يلا نشارككم معكم. انا سبتونو عندي رقيبه، مشيت قهيبه ياك انا باش نصلي دابا. بغيتو اتاي توحشتكم، الله يرضي توحشتكم. ايوا داو معايا بالدعوات ديالكم صافي. يلا انا غنخليكم على خير والله يدوز صباحكم بخير وعلى خير. الله يتسر لكم امور، وراكم عزازين وغاليين، وراكم ديما في قلبي وتنبغيكم وديما تنبغيكم. يلا نوضوا نوضوا، وقت الفجر يا الامهات، يلا نوضوا، ما تعكزوش ما تعكزوش. الحمد لله الحمد لله، ربي كبير وما تيخيبش العباد ديالو، ومحدي في الدنيا محد ربي ما تيخيبنيش. تسناو بلاتي نمشي نجيب واحد الحاجه. نسيت بغيت ندير قهيوه قبل ما نمشي. يا راه ممنوع عليا قهيبه، بحق ما عندي ما ندير. ايوا اليوم يديروا لي الريجيم، يديروا لي كلشي، بحق انا ما نقدرش فهمتيني. تنبغي نعيش حياتي ولا بغات تجي الموت تجي، فهمتيني كيما تنقول ديما، ولا بغات تجي الموت تجي. هادشي تنقول. وربي كبير وربي ما تيخيبش العباد ديالو. الحمد لله محدي في الدنيا، محد روحي مازال محطوطه، محدي الحمد لله معايا الناس ومعايا قلوب الرحيمه، وما تنكرش تا خير ديال شي حد. والله يسامح علينا ويسامح على أمة محمد يا رب. واللي تيقول شي كلمة سيئة أنا مسامحو دنيا وآخرة، وربي ما تيخيب كل واحد. وهادشي اللي نقول لكم. ورا الأمهات راكم في القلب وراكم عزازين وغاليين. ودابا راه مبقى لي والو، خصني نوض نصلي باش نوض نمشي ان شاء الله. بحال نشد البلاصه ديالي ونمشي عاوتاني شحال يقولوا مراق، دير هادي دير هادي دير هادي. ايوا هادشي علاش لا صبت كيف نصور لكم فيديو راه نصور لكم في وسط لوبيتال. لما صبتش حيت عارفين لوبيتال ممنوع باش انك تصور الفيديوهات
حيت ملي تنصور لي فيديو هذاك النهار فيه السيكوريتي، نشوف لا سبت كيف ندير، راكم غنصور لكم ما سبت كيف ندير، تنتشافوا من بعد ونحط لكم الوراق ديال الطبيب ديالي. وهادشي اللي نقدر نقول لكم. احتراماتي ليكم والناس اللي واقفين معايا ومساندين، الله يساندكم. بسم الله. هادشي اللي نقدر نقول لكم، ونهاركم مبروك وصباحكم مبروك، ودعوا معايا بالدعوات ان شاء الله. الله يتسر لكم امور، والله يدوز هاد الصباح بخير وعلى خير، والله يطول لي في عمركم، والله ينصر سيدنا وشافي أمة محمد يا رب، ويتسر الله طريقكم، وصلوا على رسول الله، صلوا على حبيب الله، صلوا على سيدي محمد الحبيب. الحمد لله. استنوني انا جاي. حنا الامهات، حنا رجعت عندكم. يلا نوض باش نصلي ركعات. مشيت مع كنت هذا الحمد لله، نضت خملت الدويره وقديت وسيقت الدنيا وجمعت. رانت بكري، انا نت بكري وخملت الدنيا وسيقت كلشي باش بقى لي الدنيا نقيه، فهمتيني. ايوا وان شاء الله باش نوض نمشي للطبيب، حيت خصني نعول على راسي. الحمد لله والحمد لله. وبغيت الدعوات ديالكم في هذا الفجر، الله يعطيكم الستر ودعوا معايا، الله يتسر لكم الامور. راكم ديما في القلب وتنبغيكم، تنموت عليكم، تنتسطى عليكم. يلا وما عندي ما نقول لكم، تبارك الله عليكم. انا راكم ديما في القلب، وديما عزازين وغاليين، وديما تتبغوا لي الخير، يا وجه الخير، يا وجه النور. تبارك الله عليكم. هادشي اللي نقدر نقول لكم. انا دابا نحط لكم ان شاء الله من نمشي مشيت لوبيتال، راه سبت كيف ندير، نحط لكم ما سبتش كيف ندير، تنسب كيف نتسلت ونصور لكم هداكشي صافي. يلا تهلا في راسكم، وراكم ديما في القلب، وراه تنبغيكم، ودعوا معايا بالدعوات، وراه تنبغيكم. وما تقلقوش مني، انا عارفين ملي تنكون معصب وداك الشيء راه مش لخاطري، راه الدوايات اللي تيلعبوا عليا، راني مريض وعالم بي الله. وش نقول لك، تنفكر مية تخميمه وتخميمه والحمد لله مثل حيا الله. النهار جديد، هذيك هي الدنيا ما فيها، هذيك هي الدنيا ما فيها. يلا خديتكم على خير وصباحكم مبروك، والله يدخلوا عليكم باش ما تمنيتيو، والله يتسر لكم امور، والله يتسر لكم كل طريق. هادشي اللي نقول لكم، وبغيت الدعوات ديالكم في التعاليق ان شاء الله. وراكم ديما في القلب، وراكم تنبغيكم، وعارفين اللي تتبغيوني، تنبغيكم حتى انا. وشكرا لكم، حسن لي بكم الشرف. هادشي اللي نقدر نقول لكم، وانا جهدي وجهد الله حطيت لكم هذا الفيديو. حتى نتوما شوفوا لي الفيديوهات ديالي، الله يعطيكم الستر، الله يرحمكم الوالدين، ما تخسروا عليا والو. لا شتيو لي الفيديوهات ديالي حطوهم كاع، ما تشوفوش فيهم كاع الا ما بغيتوش. الله يعطيكم الستر، الله يرحمكم الوالدين في هذا الفجر. شوفوا لي الاشعارات وداك الشيء، خليو داك الشيء يدوز الاشعارات وداك. الله يعطيكم الستر، غير باش نتنفع بهاد القناه. انا راه ما بغيتش كاع، ما تعاونونيش نتوما، عاونوني بالقناه ديالي، عاونوني شوفوا لي الفيديوهات ديالي كاع، ما تعطوني حتى ريال. هاد القناه هي تقدر تخلص عليا ودير لي وتخلص ذكريات. واو الكرا جاني، هاد الضو جاني. الله يعطيكم الستر، الله يرحمكم والدين، ما تنبغيش نشكي عليكم. الله يرحمكم الوالدين، وصلوا على رسول الله. شكرا.